السلام عليكم. الباندا ديال الظهر، ديال الكرش وديال الكتاف، كلشي مجموع في هادي. كتجينا بحال الجيلي، شي حاجة زوينه. بالنسبة للالوان راه فيها اللوينات. الشكل ديالها هكا باش كتجي، كتحل السلسلة بهاد سهلة في الخدمة ديالها، اي واحد ممكن يلبسها، ما تحتاج لي يعاونك فيها ولا. كتجي هاد الطريقة هي ديالها. بالنسبة للكتاف راه كتشد الكتاف هنايا وكتشد الكرش، تجيبها بهاد الطريقه، كدير السلسله، راه كتشد مزيان. عاد كتزيد بهاد الصماطي هادو هكا، كتجيب كل صمطه كتجيبها عند اختها. هادو ديال الفوق كتجيبها ديال الفوق هكا، تحط هادي وزير بهادي. بالنسبة لي انا راه انا رقيق ومازال مزيره. كتجيب هادي الثانية ديال تحت هكا، كتجي مزيره. الشكل ديالها راه كتجي هكا زوينة ونقيه. حتى الا بغيتي تلبس عليها راه تقدر تلبس اي حاجة اخرى ما كتبانش. كتشد الكتاف، الكرش، الظهر، كتعاون الظهر. مرحبا بكم، راه فيهم الثمن زوين، العدد شي حاجة قليله، ممكن يدخلوا ان شاء الله الا احتاجيتيهم من جديد. ومرحبا بكم.